ضربت واحد الطاوه ديال الكالامان ديال الكروفيت، درتها normal، حب حلال وموثق ونسبك حلال وموثق. انت اكبر ولد كلبه تتاجر اعراض الناس. هاد ال live زوين، عارفني ما تنمحيش اللايفات. احمد قلش الجزائرية فين هي؟ بلوكيتي الجزائرية احمد، باقي تتواصل معها ولا بلوكاتك؟ شتي كي وليتي. يلا طلع هذيك الجزائرية اللي قلتي انا اغتصبتها، ها مالك عندك النمرة ديالها؟ واحمد مالك اصاحبي، مالك احمد؟ وين الجزائرية ياسمين بار؟ عندك التسجيلات ديالي تنسبها مالك؟ وعندك التسجيلات ديال الواتساب بيني وبينك وبينها، بيني وبينك وبينها، علاش ما حطيتيهمش؟ شتي فين وليتي احمد؟ احمد يا راجل الفرمليه، شتي بنتك شاربيها القلش المدرسة ديالها، قلت لها ما مشيتيش للقضاء، تيسبوا لك مراتك ما تمشيتيش للقضاء، تيسبوا لك والديك ما التجأتيش للقضاء. ما معنى هذا؟ معنى هذا انك مجرم الكتروني بدرجة قائد، ماشي فارس، قائد المبتزين، حيت انت عندك ابتزاز بهذوك التسجيلات. اسمع، هذوك التسجيلات تتبتز بهم، وعندي عدد الضحايا عندي مسجل ديال الابتزاز، تتقول لهم ها هو واتساب بلوندين ها هو شعيب الرداد اللي غادي يخوي البلاد، ها هو كلامك وكلامك تا انت صافي. ما عرفتيش علاش ما تتحطش الخاص، ماشي خايف من القانون، حيت الخاص غادي يفرش القحبه تاع تماك. يلا شوف شوف شوف، تعزيز عليكم الفضائح، حط لي الخاص بيني وبينك احمد النص، حط لي الخاص. يلا شتي فين وليتي؟ وليتي خبيزه، وليتي خبز صوت الوالدين مسكين يسترجع يسترجع. المهم اخوان، احمد القص بانت الحقيقة ديالو داخل محتوى السجون، انه تاجر اعراض، تاجر اعراض، وبالتالي سمعتي.